يلا، هذا جيراننا. وصلت وصلت. هيا، ها وصلنا. دق الباب. اوف، يا هذا يدق الباب، اقصر. إيه، وجهي. اطلع اطلع جيران، اطلع اطلع. ها، شو تريد جلال؟ والله تعال صرت تروح الشغل. يا اول يوم يلا، شغل. يلا. صدق صدق، بس خليني اروح ابدل وجهي. يلا. او هذول الملابس عاد عاد، يلا. هاي بسونتي، طب طب. يلا طب جوا، يلا تعال. يلا تعال. وين؟ يلا امشي. اقول لك، هذا مو محل هذا الجديد؟ ايه، خوش عنده اكل هذا اليوم، يشتري نشتري من راتب، يشتري منه. اي والله، احنا ما عندنا طب- طب. اكل، الثلاجة كلها فارغة. السلام عليكم، شلونك استاذي؟ شلونك استاذي؟ يلا، احنا راح نشتري، يلا. يلا خذي سيف. استاذ راح. خذي سيف، يلا خذي سيف. هذا مو سيف، pickaxe. pickaxe. كسري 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 لي خمسة. اثنين. او لا لا، اوقف اوقف، يلا يلا. okay، وهاي. نص ساعة اكسر. وبعد مرور 6 ساعات. هسه كسرتون اثنين. يلا. وانت ابو هاجر. انا هسه خمسة بس، والله ثقال هذني. ايه. ثقال كلش، يا ربي، يا اخ يا اخ. كسرنا خمسة، يلا خلينا نروح نبيعهم، يلا. يلا يلا، بسرعة بسرعة. يلا يلا. والله جوعان جوعان انا. تعالي. هواي. ناظر طيني ليه. اوهو، والله نسيت، حتى الناس الشغلة كلها. بالغلط، يلا يلا، تعالي تعالي، طيني ليه. وين وين وين؟ هاك. هذا. حطيه هنا بالصندوق. ايه، مو هو مو موجود، يلا خلاص، هذا يلا. هسه. خلينا ناخذ iron. خلنا ناخذ ال iron. ال iron وين حاطينه؟ هاي هناك، خمسة. ناخذ خمسة. يلا يلا ابو هاجر، يلا. وقف وقف. يلا هاجر، يلا. انا يلا. خذت كملت. ستة ستة. انا خذيت خمسة، وبعد شهر يلا ناخذ خمسة بعد، كلنا ناخذ وحدة وحدة. أوه، بعد شهر يعني هاي بعد طويل. لا، هو بعد بالايام ناخذ وحدة وحدة. okay. يلا امشي امشي. هي، yes. خل اشتري اكل. السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك؟ العفو العفو. ايش قد الدفع؟ او خمسة. يلا نشتري اهم شي اكل. شو اشتري؟ خبز لو هاي لو لحم؟ انا الخبز ما يجوعني، انا هم احبه بس ما يجوعني كلش، فراح اشتري لحم. راح اشتري لحم. الخمسة. يلا اشترينا هاي اللحم، بس ايش قد؟ خمسة. خمسة بخمسة. هو خمسة. السلام عليكم، انا اشتريت، وقفوا وقفوا. خمسة. كل ساعة اخذ شو اسمه. يلا هاك هاك. تعال تعال، اخذت خمسة، هات. يلا حطين هنا بال chest، حطين بال chest. لا، okay. ها خالي. تم ضربني. بالغلط. يلا، bye bye. يلا يلا، سد الباب سد الباب. يلا يلا، خلينا نروح خلينا نروح، تعال، انا عازمك اليوم على ايام بيتي. او لا لا، اليوم انا غرد يسمونه، لا لا، ما بيحل، بعد شوي عاد اجي، يلا. ها، يلا، انا راح يلا. اروح اكل. يلا. وما شو اسمه اسوي. يا الله، خلي اروح على الغابة هناك اتنزه هاي، يلا يلا، نروح للغابة، نروح للغابة، تعال يلا. يا الله يا الله. هاي الغابة الحلوة الجميلة اللي أجمل منها ماكو. خلينا نروح على الجسير الحلو، جسر هاجر، بهالجسير وين؟ خلنا اروح اقعد. ايه، هذا جليس سمعته راح للحديقة، خلنا اروح انا ابوك اسرع وقت حتى ما يجيني. ايه، هاي شنو هاي؟ بس عنده لحم. ها. نسيت انه اكو جوا ماخذ. هاي شنو هاي؟ شو ما كل شي. وغرق في قاع المياه. الأشخاص في الدلو غير مدركين أنهم سحقوا تحت الركام، بدأوا يهبطون بسرعة نحو قاع البحر. يا تحرر الدلو فجأة من ضغط الركام. يا اشترينا بيهن. الجميع أن الخطر قد هسه انا اريد فلوس. يلا خلينا نروح شو اسمه جسري، وممكن راح اروح الحديقة. شو ماكو؟ خلنا نحط هذا السلاح هنا واروح نصلح هذه. يلا خلينا نروح لابو هاجر. اني خلي دقين عليه الباب، راح اروح لابو هاجر دقين عليه الباب، يلا. هاجر اليوم ما اجانا جلال، بس انت هاي نايمة كل يومية. وين؟ من على الباب؟ افتح. من على الباب؟ ها، شلونك؟ ها، زين الحمد لله. يلا نروح للشغل. اكيد لك كان اليوم زعلانة. ليش؟ والله ما ادري شو، العيشة مو حلوة، كل ساعة اصلح. يلا خلينا نروح للشغل، يلا. يلا بس خلينا نروح، يلا تعال. اقول لك واحنا صار لنا كم؟ والله اليوم الثاني يعني لمس قايبين. ها. يعني مو لمس، ماكو شغل. ايه، الامس طلع شو صح. اسمه. سيف ماكو. آه. يلا يلا يلا، عادي. انت خليت ال diamond لنا. يلا خلينا نكسر. احا. اوي. ايدي قوة كسر. اي. صعب، اي. صعب، صعب، ايدي. صعب. ايدي. صعب صعب، كسرت، لا. اوف، صار لنا ست أوه. ساعات يا خابان. بوي. تعبت انا، تعبت، هاي ايدي راحت. يلا يلا، تعال حتى تعال. بس انا رحت للتمرين هذاك اليوم. إيه. بس صارت ايدي شوي ولا تنحف يعني. يلا يلا. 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 خذ خلنا خمسة. نحط هنا أنا هذا. لا، اخذ وحده، اخذ وحده. بقى. كم اخذ؟ وحده. شلون وحده؟ او لا، خمسه خمسه خمسة. ابو المحل كان خمسه. ايه، اقول لك ورانا باكر ما راح اخذ خمسة، راح اخذ ستة. لا، ما يصير. شنو يعني ما يصير؟ انا باكر اجمع اكثر من خمسة. يلا يلا، امشي يلا. لبقات. يلا يلا، تعال تعال، هنا محل. ما اروح للمحل، انا اريد اجمعهن، اريد اجمعهن. يلا. او انت روح للمحل اذا تريد. انا ما اريد. يلا خلي احطني هنا، يلا. ايه، جليل راح يضم مالاته، يعني هاي فرصتي، لازم اخذ الفلوس، وانا همين راح اضمها بمكان سري، وهذا المكان سري، مكان مفتوح عادي. هسه خلنا نروح له قبل لا تصير شو اسمه، وهسه نايم. وقف وقف وقف، هذاك يا انا شايفه من خل اروح انا انام اناني. يا الله يا الله، انا نمت يعني. ايه، خلنا نروح ابوك. ايه، هاي مالتي، يلا خلنا نروح ابوك واشرد. سمعت صوت الباب انفتح. لا، خليه يولي، يمكن هاي البزازين هاي. ايه، خلنا نحط مصروفي. الله، صار عندي 10. الله، يعني اشترى اكل من كمية هواي. يلا خلنا نعمل. يا الله، خل اروح انا اشوف انا فلوسي وين، خل اخذني اروح اشتري بيها خبز. يا الله، شنو هاي؟ فلوسي ماكو. ها، وين راح؟ بالله خل اروح ارجع اشوف انا الفوق، ارجع اشوف انا الفوق. حتى هنا ماكو. خل اروح ارجع انا اشوف انا ايش عنده ما عنده، يمكن ما شايفين. يا الله، خل ادق الباب بسرعة. شنو هاي؟ منو يتك علي؟ بسرعة. شنو هاي؟ اقول لك ها ها ها. ما شفت فلوسي. لا ما شفت هدوم. زين ليش منين لك هذا البيت؟ مو كنت انت فقير ذاك بيتك؟ والله اشتغلت شغلة حلوة وطوني بالراتب يومي. وين 700 الشغلة؟ مليون. وين اشتغل؟ هو هذا أخير يوم وأنا اشتغلت فيه. زين انا فلوسي رايحات. قفلوا. والله. يهو، اوقف هسه، هسه جاي. تعال تعال، خلينا نعيد الكاميرا ثانية، تعال. لا، انا عندي فلوس هسه اعطيك، لا. لا لا، تعال تعال، خلينا نعيد، تعال. لا، بس راح يكسبنا هذا. لا، انا عندي. تعال تعال تعال، بالله وقف هنا، خلينا نعيد الكاميرات منه. وقف، خلينا نشوف الكاميرات. خلي افتح على التلفزيون. هاي انت جيت طبيت اخذت مو؟ لا، مو انا، لا. لا، انت وينك وينك؟ لا لا أنا تصير، راح. تعال. لا، مو اني. لا تكذب، تعال. مو اني، لا. افتح الباب، تعال. لا. ليش ما يقدر؟ لا. لا لا. وطبعا شباب، هاي نهاية الفيديو. و like واشتراك، لان تعبنا، كلش تعبنا. والله صارنا تعبنا. نص ساعة نسوي بيها. اي والله. وطبعا شباب، هذه راح تصير شو اسمه قصة، هواية قصات. طبعا شباب، عليكم الله حطوا بس like واشتراك، ما نريد شي من يمكم. اذا بس عجبكم like. الفيديو حطوا like واشتراك و bye. و bye bye.